Alors, Inch'Allah, on a la correction de l'exercice numéro 3 et l'exercice numéro 4, les comptes déjà tête les comptes. Alors, pour l'exercice numéro 3, on considère la fonction f définie sur R par fx égale à x au carré moins 2x plus 3. La première question, on a vérifié que, quel que soit x appartienne à R, fx supérieur ou égal à 2. Alors, on a fx supérieur ou égal à 2, la fonction f est minorée par le nombre 2. Deuxième question, on a calculé f1 et déduire que 2 est la valeur minimale de f sur R. On a la correction de l'exercice. Donc, on a la fonction fx. Donc, fx, on a égal x au carré moins 2x plus 3. Donc, on montre que fx est supérieur ou égal à 2, c'est-à-dire f est minoré par 2. Qu'est-ce qu'on a f ديال x supérieur ou égal à un nombre m. Donc في هذه الحالة كنقول بأن f est minoré par هذا النمبر، والعكس إذا كان عندنا fx inférieur ou égal à un nombre m، في هذه الحالة كنقول بأن la fonction f est majorée par هاد m هذه. Alors donc باش نبينو بأن هاد la fonction est minorée par 2، شنو خصنا نعملو؟ خصنا نقول أحسن طريقة هي la différence. donc نحسبو الفرق. donc كنعملو f x moins 2 غنحسبو. alors هنايا خاص هاد لا ديفيرونس هذا خاص يعطينا اولا خاص يكون هاد لا ديفيرونس خاص يكون supérieur ou égal à 0. donc هنايا on montre que fx supérieur ou égal à 2. donc هنا تقدروا تزيدوا c'est-à-dire on montre que fx moins 2 est supérieur ou égal à 0. alors دابا نحسبوا هاد لا ديفيرونس ونشوفوا le signe ديالو. alors fx bien sûr هو كنعوضوا بالاكسبرسيون ديال لا فونكسيون f. donc عندنا x au carré moins 2x plus 3. donc عندنا كنقصوا منها هاد 2 moins 2 égal. alors هنايا هاد نحسبوا هاد لا ديفيرونس. donc غتعطينا x au carré moins 2x plus 1. علاش؟ حيت 3 moins 2 هي 1. alors هادي شنو هادي؟ هي ليدونتيتي remarquable. donc نقدروا هادي نكتبوا على شكل x moins 1 2 au carré. شنو كنعرفوا على هادي؟ x moins 1 2 au carré لو سين ديالها بيان سور il est supérieur ou égal à 0. علاش عملنا هنايا او égal؟ donc هادي اما تكون يعني موجبه ولا تقدر تكون كتساوي 0. علاش كاين امكانيه انها تكون كتساوي 0؟ حيت هنايا x يقدر يكون كيساوي 1. اذا كان x égal à 1 donc 1 moins 1 كتعطينا 0. علاش؟ حيت حنايا عندنا هنايا quel que soit x appartient à R. يعني أن x يقدر يدي أي قيمة من R. donc يقدر يدي 1 يقدر يدي 0 يقدر يدي أي قيمة من R. alors عندنا هاد لا ديفيرونس. donc fx moins 2 est supérieur ou égal à 0. alors fx supérieur ou égal à 2. donc هنايا تقدروا تزيدوا دو اولا بلاش صافي يعني غير حيت ديجا قال لك يبين بانها اكبر او تساوي 2. دونك لو كان قال لك مثلا مونطري كو اف اي مينوري بار 2 دونك ساعه تقدر تزيد هنايا دو اف اي مينوري بار 2 بالحق ماشي مشكل يعني توقفي هنايا. دونك هذا بور لا بروميير كيسيون. دوزيام كيسيون دونك on a calculé f1 et déduire que 2 est la valeur minimale de f sur R. alors l'image ديال A سهله. donc شنو كنعملوا باش نحسبوا l'image d'un nombre par une fonction؟ كنرجعوا لا فونكسيون اللي عندنا بيان سور فيما كان x كنعوضوا فيه هاد العدد. هنا عندنا 1 donc هنا تكون عندنا 1 moins 2 fois 1 donc هادي تبقى 2. 1 moins 2 هي moins 1 plus 3 هي 2 donc égal à 2. من بعد déduire que 2 est la valeur minimale de f sur R. alors شوفوا مزيان هنا احنا بينا بان la fonction f est minorée par 2 ياك. alors في هذه الحاله هذه
ماشي دائما عندنا الحق اننا نقولوا بان لا فونكسيون اف ادمي اون فالور مينيمال في هذه الحاله. هذه تكون فالور مينيمال فقط اذا كانت هاد دو جات لينا من ليماج ديال واحد لو نومبر تاع لا فونكسيون اف. غنشرح لكم. دونك قلنا بان في هذه الحاله اذا كان عندنا اف اكس سوبيريور و ايغال اف دو ا، في هذه الحاله كنقول بان لا فونكسيون اف الى ادمي اون فالور مينيمال. دونك هاد ليماج ديال ا بار لا فونكسيون اف كتسمى اون فالور مينيمال. ياك حنايا هنا شنو عندنا اف اكس سوبيريور و ايغال ا 2. هاد دو هادي ماشي بالضروري تكون اون فالور مينيمال. علاش؟ حيت تقدر تكون فالور مينيمال وتقدر ما تكونش، يكون غير عدد، يعني لا فونكسيون كبيره عليه وصافي. فقط باش تكون هذه فالور مينيمال خصها تكون جات لينا من ليماج ديال شي عدد بار لا فونكسيون اف. الوغ حنايا هاد اللي جبرنا هنايا، هادي جبرنا بانها هي ليماج ديال 1 بار لا فونكسيون اف، يعني هاد دو جات لينا من ليماج ديال واحد العدد بار لا فونكسيون اف. دونك في هاد الحاله كنقول بان هاد دو سي اون فالور مينيمال دو لا فونكسيون اف. دونك troisième question. Donc on a 2 égale à f de 1. Donc 2 est une valeur minimale de f sur R. Alors نمشيو دابا ان شاء الله l'exercice numéro 4. تقريبا ميم شوز، غير هنايا عندنا لا فونكسيون ماجوري، هنايا نبينو بانها ماجوري بار 1 وخصنا نبينو بانها الى ادمي اون فالور ماكسيمال. دونك نمشيو هاد لا فونكسيون. دونك on a fx égale 2x au carré sur x à la puissance 4 plus 1. Donc هي la fonction. Donc on a vérifié que fx est inférieur ou égal à 1 quel que soit x appartienne à R. يعني هنا شنو خصنا نعملو؟ خصنا نبينو بان la fonction f est majorée par 1. هي اللي يكون في الكور اذا كان عندنا fx صغيره من واحد لو نومبر m. دونك في هذه الحاله كنقول بان هاد لا فونكسيون اي ماجوري بار سو نومبر هذا لو نومبر هذا. الوغ باش نبينو بان هاد لا فونكسيون اي ماجوري بار 1. دونك هنا اون مونطر que fx inférieur ou égal à 1 quel que soit x appartient à R. الوغ علاش عملنا quel que soit x appartient à R؟ حيت الدومين ديفينيسيون ديال هاد لا فونكسيون هذا هو R، حيت هاد المقام هذا ما عمرو كينعدم، هذا راه دائما strictement différent de 0 هذا. الوغ قلنا هنايا دونك اف اكس انفيريور و ايغال 1. دونك باش نبينو هادي نحسبوا لا ديفيرونس ميم شوز. دونك اف اكس موان 1 ايغال. الوغ لا فونكسيون دائما قلنا كنعوضو هنا بلا فونكسيون. دونك 2x au carré sur x à la puissance 4 plus 1 moins 1. alors égal 2x au carré moins, donc نحدو المقام moins x à la puissance 4 moins 1 sur x à la puissance 4 plus 1 égal هنايا moins x à la puissance 4. دابا بغينا نرتبو هاد لي تيرم هادو. donc plus 2x au carré moins 1 sur x à la puissance 4 plus 1. donc هنايا اذا فاكتوريزينا بالموان دونك تكون موان x à la puissance 4 moins 2x au carré plus 1 divisé par x à la puissance 4 plus 1. هذه راها متطابقه هامه، هذه ايدونتيتي ريماركابل اللي هي هادشي اللي دار شنو عندنا هو x au carré moins 1 tout au carré. اذا نشرطوا هذه غتجبروا هذه اللي عندنا هنايا sur x à la puissance 4 plus 1. شوفوا مزيان هذا المقام هذا. alors on a دونك ماشي ممكن نعملوها هنا. دونك هذه عندنا supérieur strictement à 0 اكبر قطعه من الصفر، ما يمكنش هذه كتساوي 0 نهائيا. دونك strictement positif. بالنسبه لهذا البسط شوفوا مزيان هادشي اللي عندنا بين قوسين عنده اس 2. دونك هذا موجب بطبيعه الحال يقدر يكون ايغال 0، حيت اذا كانت x ايغال 1 ولا x ايغال موان 1 تقدر تعطينا هذه 0. بالحق ما كيهمناش، المهم او كاري. دونك هذه يعني بوزيتيف، ياك هذه بوزيتيف بالحق مضروبه في الموان، يعني ان هذا البسط نيجاتيف على البوزيتيف كيعطينا النيجاتيف. دونك هذه قلنا عندنا انفيريور و ايغال 0. بالحق هادشي كامل، هذه كامله انفيريور و ايغال 0.
هنا نعملو دونك عندنا fx moins 1 inférieur ou égal à 0. قلنا حيت البسط سالب على المقام موجب، دونك بيان سور السالب على الموجب كيعطينا السالب. شنو نستنتجو الوغ fx est inférieur ou égal à 1. شنو عندنا عاوتاني؟ عندنا calculer f1 puis déduire que 1 est la valeur maximale de f sur R. Donc l'image ديال 1، donc même chose f de 1 égale كنرجعو لا فونكسيون اللي عندنا هادي كنعوضو فيها 1. alors تعطينا 2 fois 1 هي 2 sur 1 plus 1 هي 2، donc 2 sur 2 égale 1. هي alors قلنا en général ملي كتكون عندنا لا فونكسيون fx inférieur ou égal à un nombre n، في الحاله كنقول بان هاد لا فونكسيون اي ماجوري با n ماجوري. بالحق هذا واش سي فالور ماكسيمال ولا لا، هذيك على حسب اذا كانت هاد ام هي يعني ليماج ديال واحد لو نومبر بار لا فونكسيون اف، يعني هاد ام هي اف ديال واحد لو نومبر ا. بيان سور هاد ا خصو يكون كينتمي للدومين ديفينيسيون ديال لا فونكسيون اف. فهمتوا؟ دونك باش نقول بان هاد ام سي اون فالور ماكسيمال خص يكون هاد ام هو ليماج ديال واحد لو نومبر بار سيت فونكسيون اف. الوغ هنايا شوف، هنايا عندنا اف اكس انفيريور او ايغال 1. الوغ هذا منين جانا؟ هاد 1 هو ليماج ديال 1 بار لا فونكسيون اف هادي. الوغ هاد 1 هو ليماج ديال 1 بار لا فونكسيون اف، دونك هذا سي اون فالور maximale de f sur R.